اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. बालिग मर्दो औरत के जनाजे की दुआ। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته فتوفه
على الإيمان على الإيمان على الإيمان على الإيمان على الإيمان على الإيمان اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وذخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا नाबालिग लड़के की दुआ नाबालिग लड़के की दुआ नाबालिग लड़के की दुआ नाबालिग लड़के की दुआ अल्लाहुम्मा अजअलहु लना अल्लाहुम्मा अजअलहु लना अल्लाहुम्मा अजअलहु लना अल्लाहुम्मा अजअलहु लना فرطا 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 واجعله لنا واجعله لنا واجعله لنا واجعله لنا واجعله لنا واجعله لنا أجرا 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 وذخرا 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 واجعله لنا واجعله لنا واجعله لنا واجعله لنا شافعا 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 ومشفعا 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 اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وذخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا नाबालिग लड़की की दुआ नाबालिग लड़की की दुआ नाबालिग लड़की की दुआ नाबालिग लड़की की दुआ अल्लाहुम्मा अजअलहा लना अल्लाहुम्मा अजअलहा लना अल्लाहुम्मा अजअलहा लना अल्लाहुम्मा अजअलहा लना فرطا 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 واجعلها لنا واجعلها لنا واجعلها لنا واجعلها لنا واجعلها لنا واجعلها لنا أجرا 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 وذخرا وذخرا
وذخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة صدق الله العظيم.